السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سواء كنت مصاب بالشخير أو أي حد من حبايبك أو حواليك، الشخير طبعا مشكلة صحية مزعجة، ممكن يقل وممكن نتخلص منه لو اتبعنا الطرق اللي هنقول عليها. الشخير من الأصوات المزعجة اللي كلنا بنشتكي منها، سواء ليك أو لحد من حبايبك أو من عيلتك، أو ممكن يكون مزعج للشخص نفسه. الشخير ده هنعرف ازاي نتخلص منه وايه اسبابه، كل ده مع بعض في الفيديو. اهلا بيكم، انا دكتور احمد عماد وده برنامج تثقيف طبي. الشخير عبارة عن صوت تدفق الهواء امام الانسجة المتراخية في الحلق. الصوت ده بيحصل نتيجة اهتزاز الانسجة المتراخية في الحلق فيحصل صوت الشخير. طب الشخير ده بيحصل لشخص مرة أو مرتين أو عند الإرهاق مثلا، أو في شخص تاني ممكن يحصل له بصورة مزمنة وعلى مدى طويل. إيه هي أسبابه؟ أسبابه تراكم الدهون في منطقة الحلق ومنطقة البطن بيؤدي لتقليل نسبة الأكسجين اللي وصل للرئتين أثناء النوم، بالتالي بيحصل صوت الشخير. طيب إيه أسباب تانية؟ ممكن مشاكل في الجيوب الأنفية، ممكن يبقى فيه قلة عدد ساعات النوم، وضعية النوم نفسها ممكن تسبب الشخير. طيب الناس اللي عندها وزن زايد بنقول لهم خسوا. كلمة انقاص الوزن مش هي دي الحل بس، لكن هي مطلوبة. ليه؟ لأن في ناس تانية رفيعة وبرضه بيحصل لهم شخير، ده نتيجة نقص بعض الفيتامينات اللي بتحصل نتيجة اتباع حمية غذائية أو نظام غذائي قاسي بيحرم الجسم من فيتامينات مهمة زي فيتامين بي 1 اللي هو الثيامين، وده مهم جدا عشان نحمي نفسنا من مشاكل الجهاز العصبي، ومهم جدا عشان يمنع الشخير. وبرضه موجود فين؟ موجود في الخميرة الغذائية. طيب فيتامين دي 3 مهم جدا لأنه بسببه ممكن الجسم يتحرم من النوم العميق لو كان في نقص في الجسم، وده ممكن نحصل على الكفاية منه من أشعة الشمس من 8 ل 11 صباحا، أو في المكملات الغذائية، أو في الأغذية. أهم حاجة عشان نتخلص من مشكلة الشخير لازم إنقاص الوزن، لازم نعالج السبب، يعني لو في مشاكل في الجيوب الأنفية، ناخد كفايتنا من النوم بعدد ساعات منتظمة من 6 ل 8 ساعات يوميا، وضعية النوم لازم تكون مريحة. بعد كده لازم ناخد كفايتنا من الفيتامينات الغذائية المهمة جدا زي فيتامين بي 1 وزي فيتامين دي 3. لازم نتبع حمية غذائية جيدة وغير قاسية. الامتناع عن أكل الأكلات عالية الدهون زي الألبان كاملة الدسم وزي الشوكولاتات وزي المقليات، خاصة لو بالسمن الصناعي. الأكلات بقى المفروض إن احنا نكتر منها الأسماك، النعناع، الأناناس، عسل النحل، وزيت الزيتون، لازم ندخلهم في أكلنا. بالنسبة برضو لزيت الكافور، زيت الكافور استنشاقه مهم جدا لأنه غالب مضادات الأكسدة وليه خصائص مضادة للالتهابات وبيخفف الآلام. الكافور نفسه ممكن نستنشقه، هيساعد على تحسين التنفس وتقليل فرصة حدوث الشخير. الكافور، زيت الكافور العطري ممكن ان احنا نستنشقه ونعمله حمام بخار، بحيث ان احنا نغطي الرأس بفوطة او نستنشق كامل البخار. بالنسبة للتدخين، لابد ان احنا نمتنع عن التدخين عشان نعالج الشخير او عشان نقلل من فرصة حدوثه، او على الاقل لو مش هيقدر ان هو يمتنع عن التدخين في الوقت الحالي، فعلى الاقل يكون اخر مرة يدخن فيها قبل ما ينام ب4 ساعات. في مشروب مهم ممكن نعمله نحضره في البيت يساعد على علاج الشخير. هنجيب جزرتين وتفاحتين وربع ليمونة وقطعة من الجنزبيل، كل ده هيتضرب في الخلاط مع كوب من عصير البرتقال. الناتج هيبقى مشروب صحي هنشربه يوميا، وده هيساعد على علاج الشخير. وفي النهاية أتمنى أكون أفدت حضراتكم ولو بمعلومة بسيطة عن أسباب الشخير وإزاي نعالجه وإزاي نتخلص منه. وما تنسوش آرائكم وتعليقاتكم واستفساراتكم على القناة، وتشتركوا في القناة وتعملوا لايك وسبسكرايب وتشاركوا الفيديو. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.